الله أكبر، إصابة النساء جراء قصف الطيران على مخيم درعا وطريق السد. الله أكبر، الله أكبر. يلا روح روح.